بعد حل تنظيم فرسان الهيكل من قبل الملك الفرنسي فيليب الرابع والبابا كليمنت الخامس عام 1307، هل انتهى تاريخ فرسان الهيكل؟ أين اختفت كنوز فرسان الهيكل التي أصبحت فيما بعد حل التنظيم مادة خصبة للروايات والأساطير؟ ما هي علاقة فرسان الهيكل بالماسونية والجماعات التنويرية في العالم؟ ابقوا معنا في فيلمنا الوثائقي هذا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. امتلك فرسان الهيكل نفوذاً اقتصادياً هائلاً في كل أوروبا، مما جعلهم أكبر المقرضين لملوك أوروبا أنفسهم، وهذا يعني بأنهم أصبحوا يشكلون خطراً على منظومة الممالك الأوروبية القديمة. هذا ما أدركه الملك الفرنسي فيليب الرابع. كان فيليب الرابع يعيش بهاجس القضاء على فرسان الهيكل. كان السبب وراء ذلك أنه بقضاء عليهم سيضرب عصفورين بحجر واحد. الأول أنه كان مديونا لهم وخشي من تأثير نفوذهم الاقتصادي والديني على الناس، والثاني سيطرته على إمبراطوريتهم المالية للنهوض بفرنسا في وقت كانت مملكته في أمس الحاجة لأموال إمبراطوريتهم الضخمة. في عام 1307 قامت قوات الملك فيليب الرابع باحتجاز فرسان الهيكل في المناطق التي تقع تحت حكمه، ووجهت لهم اتهامات متنوعة تتعلق بالهرطقة والفجور وعبادة الأوثان وإنكار المسيح والبصق على صليبه وأكل رفات موتاهم وتغصيب العذارى والخيانة مع المسلمين، واتهامات أخرى كثيرة. وانتزعوا اعترافات المعتقلين من فرسان الهيكل بشكل سريع. كانت عقوبة المدان هي الحرق وهو على قيد الحياة، وهي عقوبة الهراطقة. كانت خطة فيليب الرابع محكمة بشدة، فقد كان البابا الحليم واليا له، وشن البابا بنفسه حملة ضد فرسان الهيكل وبارك أمر اعتقالهم وإعدامهم حرقا. وبدأ البابا بمحاكمة فرسان المعبد، وبعد عدة تقلبات وتحت ضغط الملك الفرنسي حل البابا جماعة فرسان المعبد يوم 22 من مارس آذار سنة 1312 بموجب مرسوم لا رجعة فيه وسار المفعول إلى الأبد، حيث تم اتخاذ هذا القرار خلال مؤتمر نظم في مدينة فيينا تم خلاله حرق القائد الأعلى للتنظيم ونائبه عام 1314 للميلاد. إلى هنا انتهى التنظيم، لكن الغموض المحيط به لم ينتهي بعد، بل كان سقوطه مجرد البداية لقصة أكثر جنوناً. يقول شين مارتن في كتابه: حين اقتحم رجال فيليب معبد باريس في صباح يوم الجمعة، كل ما وجدوه بالداخل كان رجالاً لم يعثروا على أي كنوز أو غرف تخزين أو صناديق مليئة بالذهب. ويضيف قائلاً: الأموال والذهب اختفوا تماماً، ولم يعثر عليهم في أي من المقرات الرئيسية كباريس ولندن وفيينا، وببساطة لا نعلم أين ذهبوا. في وقت الاعتقال اختفى أسطول الفرسان من لاروشيل. لم يتمكن أحد من معرفة كم سفينة كانت هنا وماذا كان عليها، لكنهم اختفوا تماما من على وجه الأرض. منذ تلك اللحظة نشأت الأساطير حول الكنز المفقود. ربما كان كنزا حقيقيا من ذهب وفضة وعملات، وربما كان الكنز آثارا دينية كتلك التي ارتبط اسم الفرسان بالبحث عنها وتجميعها، وربما لم يكن هناك كنز من الأساس، لكن الحلم عاش داخل وجدان عدد من البشر، حلم العثور على الكنز. عقب العثور على معبد باريس فارغا بدأ البحث عن كنوز الفرسان. إحدى الروايات تقول أن مجموعة من فرسان الهيكل هربوا قبل فجر القبض عليهم، محملين بكنوزهم التي حملوها غربا إلى قلعة سابقة لهم في جيزور. داخلها عثر على رموز غامضة محفورة على جدرانها، رآها بعضهم دلائل تشير إلى الكنز المفقود لفرسان الهيكل، ومنها عربة ربما استخدمت لنقل الكنوز في الآثار التوراتية، ورسوم غامضة تبدو كأنها تخص السكان الأصليين لأمريكا الشمالية. وعلى مدار السنوات كانت القلعة محلا للقصص الخيالية والبحث عن الكنوز المفقودة. في كتابه يقول الكاتب الألماني توبيال دانيال فابيل:
في أواخر العقد الثاني من القرن الماضي، سيطر هوس العثور على الكنز في قلعة جيزور على شاب ذي 25 عاماً، كان يدعى روجير ليموا. هوس جعله يرسل عدداً من الطلبات مراراً وتكراراً لمجلس المدينة يطالب فيها بجعله حارساً للقلعة. بعد إلحاح وافق المجلس على طلبه وعينه حارساً ومزارعاً للقلعة، وهناك بدأت رحلته في البحث عن الكنز المفقود، رحلة لم يهتم فيها بسلامته، فكان بمجرد خروج الزوار يبدأ في الحفر ليلاً، ومن غير المعلوم كيف كان يحدد الأماكن التي يحفر بها، لكن تنقيبه كان يصل أحياناً إلى 30 متراً تحت الأرض. بعد عدد من المحاولات، فوجئ مجلس المدينة بإخبارية من ليموا يقول فيها أنه عثر على كنيسة سرية أسفل القلعة، ممتلئة بصناديق مكدسة بالمعادن القيمة. حضر المسؤولون، لكنهم لم يجدوا سوى حفرة في الأرض. حاول 2 منهم، هما مستشار المدينة وشقيق ليموا مارسيل، ورئيس جهاز المطافئ إيميل بين. حاولوا دخول الحفرة التي بدت هشة وعلى وشك الانهيار، إلا أن الأول خرج سريعا خوفا من دفنه حيا قبل أن يلحق به الثاني، لكن الأخير ألقى بحجر صغير داخل الحائط الذي قال حارس القلعة إن خلفه الغرفة السرية، ليسجل بين تقريره أنه سمع صدى صوتها، لكنه لم يذكر قط بشكل صريح وجود غرفة تحت الأرض. وبعدها أمرت السلطات المحلية بردم الحفر في أسرع وقت وطرد روجيه ليموا من القلعة. في عام 1961 أصدر جيرار دي سيدي كتاباً تحدث فيه عن الغموض المحيط بقلعة جيزور، ليصبح الكتاب الأكثر مبيعاً ويجذب انتباه الرئيس الفرنسي شارل دي غول، الذي نشأ لديه فضول تجاه الأمر بعد تقارير من وزير الثقافة أندري مارلو، الذي بدا أن هوس الوصول للكنز قد سيطر على عقله هو الآخر. أمر وزير الثقافة الفرنسي علماء آثار بإجراء تنقيب واسع في القلعة. في البداية وافقوا، إذ كانت هناك احتمالية للعثور على شيء، لكنهم سريعاً أعلنوا أنه من غير الممكن وجود غرفة فارغة تحت الأرض، غير أن مارلو أصر على الاستمرار في البحث والحفر، ليقرر الاستعانة بقوات من الشرطة والكتيبة الخامسة من المهندسين التابعة للجيش الفرنسي، وأغلق الجيش القلعة لمدة شهر نقب خلاله، إلا أن العملية انتهت بنتيجة سلبية. لا تزال كنوز فرسان الهيكل ملهمة لكثير من الكتاب في رواياتهم، وما بين الحين والآخر تظهر رواية هنا أو كتاب هناك عن الكنز المفقود لفرسان الهيكل، بل إن الأمر تعداها إلى إنتاج أفلام سينمائية كفيلم شفرة دافنشي وغيرها من الأعمال السينمائية التي تدور حول أسطورة كنز فرسان الهيكل. فرسان الهيكل والماسونية. يذهب البعض من المهتمين والباحثين إلى أن اهتمام فرسان الهيكل بالآثار والبحث عنها لم تذهب أدراج الرياح، بل إنها أثرت بشكل كبير في بقاء تأثير هذا التنظيم وامتداده منذ الفترة التي تلت تفكيك كيانهم التنظيمي مروراً بالقرون التي جاءت بعدها إلى يومنا هذا. فقد عثر فرسان الهيكل تحت الحرم القدسي على ما سيغير عقيدتهم المسيحية فيما بعد، ويجعلهم يعتنقون أفكاراً وقناعات مرتبطة بفلسفة جديدة ومختلفة عن الحياة التي كانوا يعرفونها. يقول بعض المؤرخين بأن الفرسان عثروا على مخطوطات لطائفة يهودية تدعى الكابالا، وأنهم اعتنقوا أفكارها وغيروا دينهم المسيحي. والكابالا لمن لا يعرفها هي مذهب في تفسير الكتاب المقدس عند اليهود، يقوم على افتراض أن لكل كلمة ولكل حرف معنى خفيا، وتشمل على أفكار ونظريات وثنية وفرعونية حول طبيعة الكون والخلق والبشر والقدر والروح، ولا يشترط في اعتناق هذه العقيدة كون الإنسان يهوديا. قد عرف الدكتور عبد الوهاب المسير الكابالا في موسوعته اليهودية بأنها مجموعة التفسيرات والتأويلات الباطنية والصوفية عند اليهود، والاسم مشتق من كلمة عبرية تفيد معنى التواتر أو القبول أو التقبل أو ما تلقاه المرء عن السلف، أي التقاليد والتراث، وكان يقصد بالكلمة أصلاً تراث اليهودية الشفوي المتناقل فيما يعرف باسم الشريعة الشفوية. في كتاب للكاتبين البريطانيين روبرت لوماس وكريستوفر نايت اسمه مفتاح حيرام، حاول من خلاله البحث عن جذور الماسونية، وهما يتفقان على أن أصل الماسونية ومنشأها يرجع إلى فرسان المعبد.
يقول هذان الكاتبان: ليس هناك من دليل على أن فرسان المعبد كانوا يقومون بحماية الحجاج المسيحيين، لكننا نملك أدلة قوية على قيامهم بحفريات كثيرة قرب خرائم معبد هيرود، وهو المعبد الذي شُيد كإعادة لهيكل سليمان وفي نفس مكانه. يقول مؤلف كتاب مفتاح حيران: إن البحوث والحفريات التي قام بها فرسان المعبد قرب خرائم معبد سليمان لم تذهب هباءً، بل حصلوا على أشياء معينة كانت كافية لتغير نظرتهم للحياة. لقد توصلوا إلى فرع من فروع كابالا الباطنية اليهودية السرية، فانحرفوا عن عقيدتهم المسيحية. ويسلط المؤرخ الفرنسي جيتان لافورج الضوء على هذا الموضوع فيقول: إن الغاية الرئيسية لفرسان المعبد كانت العثور على الكتابات والآثار التي تشرح بقاء العادات والتقاليد السرية اليهودية والمصرية القديمة. ولكن كيف حدث أن استمرت أفكار ومعتقدات فرسان الهيكل الجديدة إلى يومنا هذا؟ وما علاقة ذلك بالماسونية؟ إن قرار البابا قضى على تنظيم فرسان الهيكل رسمياً، لكن المؤرخين يرون بأن المحاكمات والإعدامات التي تلتها لم تقض على التنظيم بشكل كلي، حيث نجح بعضهم بالفرار من فرنسا لاجئين إلى إيرلندا وملكها روبرت بروس، الذي كان الملك الوحيد في أوروبا الخارج عن إمرة البابا ونفوذه وسيطرته، وهناك أعادوا تنظيم صفوفهم مرة أخرى، ولكنهم وجدوا طريقة جديدة في التخفي عن الأنظار والاستمرار سرا في نشاطهم، وتسللوا إلى منظمة البنايكين، وكانت من أقوى المحافل المدنية في بريطانيا آنذاك، وسرعان ما سيطروا عليها تماما. ثم تغير اسم هذا المحفل إلى محفل الماسونية، ويرى البعض بأن قادتها كانوا ضمن الثورة الفرنسية التي أنهت الحقبة الملكية لفرنسا سنة 1789 للميلاد، وانتقمت لإحراق قائدها.